احنا جينا بحضرتك ندعو ونتوب، شو رجعنا ويانا تمشي ذنوبنا. هي شامة ويندل الله يحطها وين بالمكان اللي بيعد بقلوبنا. من المرحوم الشاعر زيد السومري الى ابن الانبار الحبيبة، ذلك الشاعر الذي اثبت نفسه بقصائده الجميلة. انا وانتم الشاعر الحبيب ابن الانبار الحبيبة مصطفى حلمي. Come on the beat, so twerk it, bitch. طبعا اجيت من الانبار وحامل وياي امانه كانت اثقل واطول من السفر، فلازم اليوم هاي الامانة اوصلها لكل ام جنوبيه. كنا اليوم بارض ميسان الحبيبة. على راسي امانه من الرمادي جايب وياي، أمانة من الرمادي جايب وياي، الكل أم بالجنوب انطت ابنها للودت ابنها بعمر عريس على ساتر حلف يوف اللي بنها. طفلة طفلة من الرماد تصيح يا حسين، نزع من راسه خيمة وطف حضنها. أنا اليوم من الشعراء ومن أبناء الأنبار اللي أقول رجعت الرمادي والأنبار ورجع العراق بزود دماء الشهيد فقط. لولا الشهيد اليوم ما شفنا الأنبار رجعت وما شفنا محافظات البقية رجعت. فشكرا للأم الجنوبية وشكرا لكل أم شهيد. إلى الوطن بعد أن عجزت الحكومة العراقية عن رسم وطن خالي من أي تسمية، اضطريت أن أبعث رسالة مع خيالي إلى أعظم رسام في العالم. كانت عنوان رسالتي: تعال ارسم وطن شابقنا فرحان، واريد تخط له ضحكة على اليتام. تعال ارسم لي شيع بحضن الانبار بريحة عمر وسط الكرامة. اي تعال ارسم لي بيدك وطن فرحان، واريد تخط له ضحكة على اليتام. تعال ارسم لي شيع بحضن الانبار بريحة عمر وسط الكرامة، واريد تخط لي بيت السن بالهور من تربة علي بقصده علامة، شرط وتحط نوارس فوق البيوت وعلى كل جامع تأذن حمامة. تعال ارسم وطن شابقنا فرحان، واريد تخط له ضحكة على اليتامى. تعال ارسم لي شيع بحضن الانبار بريحة عمر وسط الكرامة، واريد تخط لي بيت السن بالهور من تربة علي بقصده علامة، شرط وتحط نوارس فوق البيوت وعلى كل جامعة تأذن حمامة. واسمع بالكنائس صوت قرآن، هو الدين واحد والقيامة الوطن شباك عايش وسط العيون، من كحل الرمش ظل النجامة. واسط بصرة والموصل والانبار نبقى اخوان ونعيش بسلامة. وباكر نزرع بكل رحلة ازهار حتى يصير منهجنا ابتسامة. وباكر نزرع بكل رحلة ازهار حتى يصير منهجنا ابتسامة، ونهتف للي ضحى اخلاق عرفان بطل اسس مجد ثورة بشهامة. والوطن كشكة شهيد وحبة تقدار، مو ياهو اللي يجي يفصل غرامة. وهب انصاري لكن يعرف حسين، وقف بالطف ونسبة حد السيوف. القال اليوم اخلي هواية بصمات واخلي الناس كلها بعينها تشوف. بيض وجه امه العرس وطاح، عاف العرس لاجل ايتام الطفوف. وطننا يريد نوقف حتى ما يطيح، الى بكل قاع باكر نصبح جفوف، الى بكل قاع باكر نصبح جفوف. انا المتعوب وجرحي يلوب واكل اهي صبر ايوب، عنيد قلبي كافر ما رضيتوب. أنا البية صعب يفهم شكل بية، أنا براس وطن محتاج جنسية، بية مرتبل ما بيها حنية. العشت مظلوم المتت مذموم، بعد ماكو أخو بس الفلوس تدوم. انا البزعتني حتى يدوم. اشو جرحي لطش قاعد اريد يقوم، واريد افرح بنفس افرح، امنيت افرح جدم خاو ودرب يجرح، ادق باب الدمع مصلوب كهلبة حزن يفضح، كهلبة اشوف الناس ترحم غيبة المنسي، يمتى تصافى وي نفسي، امنيت اتلاقى وي نفسي. حط بي الوقت جنحين لكن طارت ضموني، اتلاوى بعذاب الريح مثل السعفة شافوني، لا طيبة شكلوني. حط بي الوقت جنحين لكن طارت ضموني، اتلاوى بعذاب الريح مثل السعفة شافوني، لأن طيبة شكلوني. الوقت ما راح عيوني، انا مراية حزن، مراية حزن ما تعكس الضحكة. شمال عزازة شو صار وسجن ملقى، اشو دنيانا صارت للوفي خنقة، واريد انسى واريد اشتم هو النسيان، واهدم كل صنم للخوف واتنفس ضمير انسان. ردنا ننام بنيت لهم كهف يم راسه وفرشته، اجوا قبل المنام وفرهدوا الاحلام، ببطن امي ارد نكون امان، هناك ماكو لا قتيل وحروب. كنت اسمع قلبها بس افز يقول دللول يا الولد يا بني دللول، عدوك عليل وساكن الجول. وشو هسه بعدوي ساكن الرحمه، ومن اللي نحبهم تنزف اللجمه. انا لو ادري هيك يصير اهد قليبه اخليه يطير، وابد ما اسال شلونه، واخلي الغيمه تشرب طيبته ولونه. ايش كثر مجروح ادور روح، العمر ما ينتظر يمشي، القهر خرب رسم رمشي. اسمع بالفرح ومنيت اشوفه بيوم، وانا حتى الحليب كنت ارضع هموم، وانا حتى الحليب كنت ارضع هموم. ملقى ورجوله وصيت للملقى عنوان، كل ذني موجودات برضك يا ميسان. شكرا جزيلا الى ابن الانبار، الى محافظة الحب والسلام. نعم ايها الشاعر الحبيب مصطفى حلمي، غايتنا هي رسم الامن والامان والتآخي ما بين الغربية والجنوب والوسط. مرة اخرى شكرا جزيلا للانبار على هكذا طاقات شعرية، شكرا الى الحبيب ياسر الكبيسي على هكذا طاقات.